لقاء وموعد مع المشاهير، والنهاردة معنا وصايا الفنانين قبل وفاتهم. في وصايا تشوف لها العجب، ووصايا صدقة جارية. معنا الفنان عبد الحليم حافظ. الحلوة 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 برمشها السودة الحلوة. وحتى قبل وفاته أوصى أن تعود كل ثروته لأشقائه وشقيقته علية، وابن خالته شحاتة، وزوجته فردوس. كما أوصى كذلك بألا تباع شقته في الزمالك. ثم رحل عن عالمنا يوم 30/3 عام 1977 عن عمر يناهز 47 عام، إثر إصابته بمرض البلهارسيا. كوكب الشرق أم كلثوم أوصت: غلبني الشوق وغلبني بأن يتم توزيع رصيدها وميراثها الفني يعود للشعب، وتركتها الخاصة بها يشترك فيها 11 شخصا من عائلتها، منها زوجها الدكتور حسن الحفناوي، وأولاد شقيقها الشيخ خالد وشقيقتها سيدة، وبحيث يشتركوا جميعا يعني في ميراث فيلتها بالزمالك، و50 فدانا ومجوهرات وسندات ورصيد مالي. ثم رحلت كوكب الشرق أم كلثوم في 3/2 عام 1975 عن عمر يناهز 75 عام. فريد الأطرش: ليه الدنيا جميلة وحلوة وانت معايا ليه بتخلي القلب في نشوة وانسى قسايا. أوصى بأن يكون شقيقه هو الوريث الوحيد له، ولكن صدر حكم بفرض الحراسة على ممتلكات فريد الأطرش بعد ادعاء المهندس حسن نادر أن زوجته هي ابنة الموسيقار فريد الأطرش. وقضت المحكمة وقتها برفع الحراسة، وأوصى بأن يدفن معه العود الذي كان عليه اسمه، وكذلك أوصى بأن تودع وتدفن صورة والدته معه في القبر. ورحل عن عالمنا يوم 26/12 عام 1974 في بيروت، إثر إصابته بأزمة قلبية حادة عن عمر يناهز 57 عام.